قبل ما ابدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. الساعة 8 في حفلة الخطوبة. حضر الحفلة رجال أعمال وأشخاص مرموقة. الكل كان عايز يشوف مين هما البنتين دول وشكلهم عامل ازاي. دخل أدهم ومعاه نور وكان شكلها جميل ورقيق جدا والكل كان قاعد يبص عليه، ومريم وأدم دخلوا وراه وشكلها ما يقلش جمال عن نور، والناس قعدوا يتكلموا قد ايه هما جمال أوي، والكل بدأ يروح عندهم ويبارك لهم. فيهم اللي كان غيران انهم اتجوزوا البنات اللي زي القمر دي، وفي اللي كان بيحسدهم انهم اتجوزوا شابين اي بنت تتمنى ان هي تكون معاه. يلا يا ولاد لبسوا عرايسكم الشبكة. حاضر يا ماما. وبدأوا يلبسوهم الشبكة وهم طايرين من الفرح، والناس كانت عمالة تسقف له، والحفلة كانت جميلة جدا وفضلوا سوا حتى بعد المعازيم ما ماشي. نستأذن احنا بقى علشان الوقت اتأخر جدا. طبعا اتفضل. وصلهم يا أدهم لحد البيت. لا مش لازم، خليه يرتاح، أكيد ورا شغل بكرة والوقت اتأخر. لا لازم أوصلكوا لحد البيت. يا ابني مش لازم، ما تتعبش نفسك، أنا معاه ومعانا السواق كمان ما تقلقش. خلاص يا أدهم سيبه على راحته، بس يبقى طمنا أول ما توصل. أكيد يا هاني، مع السلامة. نور سلمت على أدهم ومريم سلمت على آدم ومشيوا بعدها. وأول ما وصلوا البيت مريم طلعت تجري على أوضتها علشان تكلم أدم زي ما اتفق. ايه ده؟ هي مالها دي فيها ايه؟ لا مفيش يا بابا، أصلها اتفقت مع أدم أول ما توصل تكلمه. وانتي مش هتكلمي أدهم؟ أيوة هكلمه، بس لما أحضر لك العشاء. لا أنا مش جعان. روحي كلميه. حاضر يا بابا. نور دخلت البلكونة وبعتت له رسالة إنها وصلت. رن عليها واتكلموا مع بعض كتير وضحكوا من قلبه. وفجأة نور قطعت كلامه وقالت له صح يا أدهم، انت ما قلتليش انت ليه بتخاف من الجواز؟ كنت عارف انك عايزة تسألي السؤال ده. الصراحة أيوة، بس انت قلتلي نتكلم بكرة. أنا هحكيلك اللي محدش يعرفه أبدا، ولا حتى أخويا آدم. ممكن ماما تكون عارفة لكن ما بتتكلمش عنه. في ايه يا أدهم قلقتني؟ لا مفيش داعي، ده موضوع قديم لكن مأثر فيا لحد اللحظة دي. طيب احكيلي وأنا سامعاك. هي الحكاية كلها عن باباي. كنت صغير ومن ساعة ما وعيت على الدنيا وأنا كنت بشوفه بيضرب ماما وبيهنها، وكان بيعمل حاجات كتيرة تجرح، لحد ما في يوم كان لسه آدم عنده سنة رجع من بره الفجر سكران ومع واحدة مش كويسة. وقتها أنا كان عندي 8 سنين. شفته معاها وطلع أوضته. بعدها سمعت ماما بتزعق وهو كمان كان بيزعق، وفجأة الكلام وقف وسمعت صريخ ماما. ولما خرجت من أوضتي لقيتها مرمية على الأرض في آخر السلم. جريت عليها وقعدت أعيط وأنادي عليها، بس هي ما كانتش بتتكلم خالص وكانت دم حواليها في كل مكان. ندهت على عمي محمود وخدناها على المستشفى. من بعدها ماما طلبت الطلاق وفضلنا بعيد عنه لحد ما مات، وانا بس اللي اعرف كل ده. انما ادم كان فاكر ان هما اتطلقوا بس، وكان فاكر ان بابا كان بيسأل عليه دايما، لكن انا اللي كنت بسأل عليه وانا اللي كنت ببعت له هدايا في عيد ميلاد. كل ده كان جوه قلبك وساكت وما بتحكيش لحد خالص. انت عرفت تستحمل كل ده ازاي؟ ده ولا حاجة من اللي ماما شايلاه جواه. كنت خايف ان انا اطلع زي بابا لان عصبيتي زيه بالظبط. خفت عصبيتي تأذي اللي هتجوزها او يحصل لابني زي ما حصل، وانا عمري ما اتمنى ان ده يحصل مع اي حد مرة تانية. بس انت مش هو يا ادهم، انت حد احسن بكتير. انا عارف، بس كان الخوف ده مسيطر عليا طول حياتي. كل ده كان ماضي، دلوقتي انا معاك وكل ده ولا كأنه كان حصل. عشان كده انت نور حياتي اللي نورتيها بعد ما كانت سود. انت هتفضل تقولي كلام حلو كده كتير؟ عندك منع؟ لا ما عنديش. بس هو آدم ما يعرفش اي حاجة؟ لا طبعا ما يعرفش، حتى انا ما كنتش عايز اي حاجة منه بعد ما مات، بس علشان آدم ما يحسش بحاجة اتعاملت على ان الموضوع عادي. طيب ما تقلقش ولا كأنك قلتلي حاجة، ده بينا وهيفضل بينا. ربنا يخليكي ليا. يلا نامي بقى علشان الوقت اتأخر وعندي الكلية الصبح.
لازم تركزي، دي آخر سنة ليك. حاضر، تصبح على خير، وانت من أهل الخير يا قلبي. تاني يوم الصبح مريم كانت بتصحي نور. اصحي يا نور علشان ما نتأخرش على الكلية. هو ايه النشاط اللي جه عليكي فجأة ده؟ انت نمتي امبارح امتى اصلا؟ مش فاكرة، بس آدم هو اللي صحاني من شوية ونزل الشغل. يلا بقى علشان ما نتأخرش. آدم اللي صحاكي؟ ماشي يلا بينا. ولبسوا وراحوا على كليات، وعدى وقت كتير وهم برا البيت، وإبراهيم كان قلقان عليهم لأنهم ما بيتأخروش برا كده. أوف، اتأخروا أوي. يا ترى هما فين؟ أنا مش فاهم ايه التأخير ده. يمكن خرجوا مع أدهم وآدم. طب ليه تليفوناتهم مقفول؟ أعمل ايه دلوقتي؟ لا كده كتير أوي. أنا هرن على أدهم، أنا مش هستنى أكتر من كده. وفعلا رن على أدهم. قالوا يا أدهم يا ابني، في ايه يا عم؟ مال صوت؟ نور ومريم ما رجعوش البيت لحد دلوقتي، وتليفوناتهم مقفولة. ايه؟ ازاي؟ ده انا مكلم نور بعد ما خلصت وقالت انهم راجعين البيت. لا ما رجعوش. اتصرف يا ادهم، انا خايف لا يكون حصل لهم حاجة. ما تقلقش يا عم، اسبقني حضرتك على الفيلا وانا وادهم جايين حال. تمام. في ايه يا ادهم؟ نور ومريم ما رجعوش لحد دلوقتي. ازاي؟ مش عارف. يلا بينا ونتكلم في العربية. تمام يلا. ولسه هيمشي رن عليه رقم غريب، رد عليه بسرعة. قالوا مين؟ لا مش لازم تعرف، ما تقلقش على خطيبتك وخطيبة اخوك، هما عندنا في الحفظ والصون. انت مين؟ وعايز ايه؟ اتكلم انت. انت مين؟ دي انا هسيبك تفكر فيها. عايز ايه بقى؟ هتعرف بعدين. استنى مني مكالمة تانية. الو، استنى يا حيوان. في ايه ومين ده؟ مش هنا، نروح البيت ونتكلم هناك. واول ما وصلوا الفيلا ابراهيم: ادهم عملت ايه؟ ما تقلقش يا عم، هيرجعوا. ما نقلقش ازاي؟ هما فين اصلا؟ ما نعرفش، بس في حد خطف. اكيد هو مين؟ وعايز ايه من بناتي؟ توفيق العطار، اكيد ما فيش غيره. ايه؟ مين؟ انت تعرفه يا عمي؟ محدش يعرفه. ازاي؟ وتعرفه منين؟ احكي لنا، ساكت ليه؟ يمكن نوصل لحاجة. ده صاحب شركة منافسة لينا، ده اوطى راجل عرفت، والشركة دي شركتي. سعاد هانم عارفة كل حاجة. انا زمان كنت صاحب اكبر شركة استيراد وتصدير، وكان ليا شريك. ايوه هو يبقى توفيق العطار. كنت بثق فيه ثقة عمي، لانه دايما كان بيثبت لي انه يستاهل الثقة دي. اما اخويا اللي هو ابو نور. ايه؟ نور مش بنتك؟ لا، نور بنت اخويا الصغير، مات في حادثة هو ومراته ومراتي. حادثة دبرها الندل توفيق. كان عيد ميلاد نور ومريم، الاتنين اتولدوا في نفس الشهر لكن في ايام مختلفة، بس احنا كتبناهم في نفس اليوم. وكنا بنحتفل باليوم ده واحنا بقى راجعين خبطتنا عربية، ومات اخويا ومراتي ومراته، وانا اللي ربيت نور ومريم. بعد ما دفنتهم رجعت الشركة ومنعوني ساعتها من الدخول، وعرفت انه خلاني امضي على كل حاجة لاني كنت بثق فيه. وبعدها عرفت انه كان السبب في كل اللي حصل. اخدت ساعتها نور ومريم وعشنا على قدي بالفلوس اللي كانت في حساب اخويا، لاني دي الوحيدة اللي توفيق معرفش ياخدها. انا كنت عارفة ان شريكك ضحك عليه، لكن ما كنتش اعرف كل ده. دي حاجة انا كنت كاتمها في نفسي طول السنين اللي فاتت، لكن مش مهم دلوقتي. المهم هما بناتي يرجعوا بالسلام. ما تقلقش يا عم، هيرجعوا مهما حصل. ورني تليفون. الو، مش عارف انا مين. ولحد كده استنونا في الحلقة الجاية، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.